Story هذا كنت في beef مع رياض بونوباز، راه شاهد، في 2018 normal كنا في الحرب هذه هي. Alors هذاك ال vocal تسرب لهذا الزامل، انت تاكل في الجيفه تو ماشي تاعك، تاع انسان مكركب والقادم زعما انت خرجتها من الراب. كي خرجتها من الراب ما تلوم غير روحك صاحبي، موت عليك الشطاح. الندبي الندبي، ابكي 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 في les stories ابكي. القادم مازال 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 مازال، دوم بدينا. وش بيك؟ ولا كيهرب ولا كيهرب. واش عنده الحق يوبي؟ يوبي عنده الحق ينوض يدور story ويقول باللي عنده الحق. راك شايف؟ وال 20% اللي راك تحكي عليها انت تمنيك عندي انا les fans تاعي، تسمى هذوك 100% كاع تاعي. بالاخر انت تاعي، les fans اللي عندك تاعي، كاش غير منك وانا خدمتك. اسمع، يوبي عرضناه وكبرنا به وجا على بالو الرجال واش تسوى، على بالو مليح الرجال واش تقدر دير وشكون مورانا واش نقدروا نديرو حنا هكذا. ويلا عنده هضره واحدة اخرى يوبي زيد يتفضل يهضرها هكذا، او قريب يطيح الليل. يا البطريق يا الفقمه، لازم تفهم، لازم تفهم، كي يكون عندك problème مع واحد اقصده هو، ما تدخلش الرجال في الوسط، فهمت؟ وتقود ليوبي تجبد فيه في les stories، واش بيك؟ واش بيك؟ ويوبي تاوانا، dédicace ليوبي.